صباحات، أهلا وسهلا بقناتي. اليوم راح نتعلم زراعة الورد. يلا نبدي. 1 2 3. أول شي نحتاج ورد. عندي ورد أصفر وبرتقالي. أولا ندج مكانا. ننظف المكان. نجهز المكان. المكان جاهز. التربة جيدة. نحفر حفرة. خلاص حفر الحفر. الآن نضيف السماد. أضفنا السماد. الآن نزرع الورد. نضيف التربة. الآن نضيف الماء. الورد يحتاج إلى تربة جيدة.
وهو والشمس وما. الآن تزين الحديثة. إنها جميلة.